Salam متتبعات قناة délices de Kimel. Alors aujourd'hui je vais vous présenter le hassoul mustaghalmi de la wilaya de Mostaganem ou l'alberkoukes. Aujourd'hui je vais vous le préparer avec l'amar. احنا عندنا في الولاية de Mostaganem البركوكس تاعنا معروف بالعمار c'est-à-dire la viande hachée. وكاين بركوكس تاع النفاسات تاع هذاك نديروه في وصفات اخرى. دونك تبعوا معايا. الوغ البركوكس تاع المستغالي اللي غيكون مفتول باليد كوم سيلويلا. هذا تاع الجمعه وتاع النفاسات اللي قلاه يكون كيما هكذا. دونك باش يفورنا باسكو راح نفوروه 3 فوا ا 4 فوا ça dépend هو والطراوه تاعو. On commence par verser un peu d'huile. نفرغوا عليه شويه زيت باش ما يلصقناش. نخلطو et après نشمخوه بالماء. ودركا نفرغ عليه الماء باش نغسلو. فوالا je mets beaucoup d'eau. نغسلو نصفيه حد 3 فوا. نديرها في الكسكاس يفور et après تشوفوا معايا كيفاش نحضروا الطريقه تاع التفوار. اون فوا الماء يولي يغلي تاع القدر ندير فوقه الكسكاس تاع بالكوكس. ديجا كنت غسلته 4 فوا. فوالا دوك نغطي عليه ونخليه يفور. ابري نشوفوا انصامبل كيش نعاودوا له تفويره زوجه. هنا صايفار الخطره الاولى فرغت عليه كاس تاع ماء خليته يكثر. دركا نحلاه في القصعه. هذه الخطره الاولى برك قلبتو. دركا غادي نحلو غير بشويه. نحلو ونخليه شويه نخليه واحد 10 مينوت ولا يشرب هذاك الماء تاعو. ابري نعاود نرجعوه الكسكاس نحلو كاع ونعاود نرجع لكم. هنا بعد اللي حليته زدت له ان فيغ واحد تاع 400 هذا تاع 400 مليلتر دو. خليته يشرب نخليه يشرب مليح ونرجعه في الكسكاس تفويره زوجه. دونك نتوما هذا اللي يكون مفتول بركوكس مفتول باليد ما يحتاج بزاف الماء. ديروا له واحد 3 كيسان كيما هادو 3 تفويرات تاع 400 مليلتر دو. واللي يكون تاع الشري يكون شويه قاصح زيدوا له تفويره واحده اخرى. علاش حنا نديروا له كيما هكا باش ما يشربش لاصوص بزاف. سازير لاصوص تجي خاطره باللي ليغوم والحمص والفول يابس وكاع. vous allez voir la sauce avec moi. بصح البركوكس ما يشربهش بزاف ما تجيش لاصوص ناشفه ميم يقعد حتى لابخيميدي وما يشربش. فوالا بوركوا. هذه هنايا تفويره زوجه صاي نحيته درت له 400 مليلتر دو. دونك جي اوبليي de vous dire que تفويره الثالثه لا ديرنيير كو سوا الثالثه ولا الرابعه تشربوها بالمرقه تاع البركوكس تكون ديجا واجده. مي بيسكو انا ما وجدتهاش راح ندير غير الماء. علاش بالمرقه تاعه باش يتشربها من يتشربها ستادير يدي الملح تاعها الملح تاع لاصوص او ميم طون يجي بنين. باسكو انا البركوكس نفوراه بلا ملح ما نديرلهش الملح. كاين اللي يديروا له الملح انا ما نديروش الملح. نخليه توجور يشرب لاصوص تاع اللي نكون موجدتها. فوالا هذه هي لا 3 فوا. فوالا سي سوفيزون. ما غاديش ندير لها لا 4 فوا. درت لها الماء توجور هذا تاع 400 مليلتر. دوكا نغطوه نخلوه يشرب اي اون باس على لاصوص. نديرو لاصوص انصومبل. بون بركوكس تاعنا هذا تاع الجمعه اسمه بركوكس تاع العمار سبيساليتي تاع مستغالم. يجي بالدجاج ولا فيوند هاشي. دونك تبعوا معايا نديرو لاصوص انصومبل. Alors pour les épices, j'ai besoin de فلفل كحل جامبو توجور انا ندير جامبو مع الملح. خصنا سكنجبير كركم فلفله حمراء راس الحانوت اللي ما عندهاش راس الحانوت مش قادره قاعد دير بالكوكس وشويه تاع كبابه. انا ندير كبابه. دونك تبعوا معايا لي زيتاب باش نرمو الدجاج تاعنا ونديرو المرقه تاع بركوكس. Et pour les légumes
عندنا لي كاروت. في هاد العبر انا ندير 3 كاروت، زوج فلفل حار، زوج طوماطيس، حبه بصل، 3 سنات ثوم، حمص مشمخ، خليع تاع العيد دوره ميبسه. بون انا شريتها ما يبستوش. عندي انا هنايا بطاطا حلوه، درت 3 حبات صغار، واللي ما تبغيش بطاطا حلوه دير بطاطا نورمال بلوس كونسونطري دو تومات. اي بور لو بولي، ها هو البولي راني مجدته دايرته في الماء والخل بوندون اون دمي اور. دوك نبدا نقلي به مع البصل، تبعوا معايا. لاكوكوت، في لاكوكوت تاعي انا توجور نقلي بالسمن والزيت. دونك ندير مغرف تاع السمن من هكذا، ونزيد لها شويه تاع الزيت. ندير لي كيس دو بولي تاعي، نقلي فوالا، ونزيد البصل، هذا البصل هذيك اللي درتها تاعها بلوس لي غوستاي. راح ندير 3 سنات ثوم باسكو من بعد غادي نعاود ندير نخليها تقلى. الخليع هذاك اللي كان في لاسيت انا نديره في كومبريس باش ما يتفركتليش في لاكوكوت. دونك فوالا. من بعد كي نرمي الخضره تاعي ويدي يتقلى الدجاج نديره اون ديرني. يتقلى الدجاج نزيدو لي ليغوم. الوغ نبداو بالحمص، نديرو الحمص، زروديه، بطاطا لا باتات دوس، لا تومات قطعتها اون كوب، وكاع لي ليغوم قطعتهم اون غرو كوب باسكو راح نطحنهم من بعد. ونزيدو 2 ريسان فلفل حار. اي بور لي زيبيس درتهم هنايا. الوغ درت كاع اون كويير ا كافي، مغرف صغيره دو شاك ايبيس. الكركم، راس حانوت، سكنجبير، فلفله حمراء، كبابه، 2 كوب دو جامبو، وحده بقر وحده غنمي. نزيدهم لا كوكوت والملح، ما نكترش بزاف، درت نص مغرف صغيره تاع ملح وزوج جامبو. من بعد ندوقو ونشوفو لا نزيدو ولا لا. ونخلط لا كوكوت. الوغ لا كوكوت خليناها تتقلى مع لي زانغريديون. دوكا نزيدو لها الماء. سي با لا بين باش ديروا القزبر ما درتلكمش عليه باسكو ما راحش نديره معاه باش ما تجيش لاصوص. لاصوص ما تجيش لا كولور تاعها ما تجيش شابه، ما تجيش فيردات. دونك نمرقوا نديروا هذا الخليع تاعنا مع لاصوص، نديروه هنا، نديروا الماء ونبلعوا على لا كوكوت حتى نعرفوا باللي الدجاج هذا الخليع طاب. نحلو عاد نديروا الماء حاميه. طوندي كو القزبر نديروه بصح نديروه ابخي، نديروه مع لي ليغوم، مي نبغوا نطحنوا لي ليغوم. قبل ما نبلعوا لا كوكوت تاعنا نزيدوا اون غراند كويير دو كونسونطري دو طوماط، مغرف كبيره تاع كونسونطري طوماط هكذا باش لاصوص تاعنا تجي حمراء. نبلعوا لا كوكوت، نخلوا كلشي يطيب ونعاودوا نرجعوا. الوغ لا كوكوت تاعنا لاصوص راها طيب. دوك نفوتوا للعمار تاعنا. دونك خصنا بوغ العمار خصنا لا سيمول. انا درت لا سيمول موين، نديروها نحيروها فوق النار. فوالا كريمي. وندو 3 زونيون، حبات بصل، نقلوهم في لاكوكو. دوك نقلوهم في هنايا في لابوال. وخصنا هكا ابري 1 كيلو دو فيوند هاشي. دوك نشوفوا الطريقه، تبعوا معايا الطريقه باش نوجدوا العمار تاعنا. سي بون. هنايا حيرنا السميك
لا سمول. وقطعت لي زونيون، درت لهم شويه زيت، خليهم يتقلاو جوسكا سكي ديفيان ترانسلوسيد بريسك كاراميليزي حتى يدبالو كاع هكذا، باش نقدر نخلطهم مع لا فيون داشي اي لا سمول. هنايا لا فيون داشي تاعي نوجدها، ندير لها الملح، نزيد لها بيت كانيل قرفه، فوالا، ونزيد لها هذيك لا سمول تاعها اللي وجدتها افون، فوالا. من بعد نديرها في مقله، شوف نخلطها مليح هكذا، من بعد نديرها في مقله ونخليها تتقلى، صديق طيب مع لا سمول. ندير ان بو دويل في المقله ونخليها طيب، كي طيب وتكمل نزيد نخلط معاه هادو لي زونيون اللي راهم يطيبوا، فوالا. وكاين طريقه اخرى يديروها الصغالميه، يديروا دي بوليت دو فيون داشي على سمول اي او زونيون، ستادير يخلطوا فيون داشي مع الملح مع القرفه مع البصل، جدي يخلطوا لا فيون داشي مع السميد محير خضره كيما هكذا، ومع البصل والملح والقرفه، يديروا دي بولات، وهذوك لي بولات يرموهم في لاصوص اللي راها طيب، في لاصوص تاع بركوكس. من بعد كي يطيبوا ينحوهم ويضربوهم في الروبو يطحنوهم. بصح هذه الطريقه انا بالنسبه لي الطريقه هذه احسن، باسكو بنينه، باسكو تجي بلو بون كو لي هذوك لي بولات مطحونين في الروبو. لا فيون داشي تاعي خلطها مع لا سمول، لي زونيون تاعنا بريسك كاراميليزي، فوالا يسون ديفوني ترانسلوسيد، نخليهمش يزيدوا اكثر من هكذا، ونزيد لهم لا فيون داشي نخلوها تتقلى في غردها. هذا هو العمر تاعنا بعد ليطاب، ريغاردي il a l'air bon. Donc on le couvre ونخلوه حتى توجد لاصوص تاعنا. لو بولي تاعنا طاب، دونك حليت لا كوكوت ونحي هذا الخليع نديره دو كوتي، زيد نحي لو بولي، لي مورسو دو بولي نديرهم دون اون تيرين، باش نقدو نطحنو لاصوص تاعنا لي ليغوم افيك لو. دونك نكمل نحي كاع لو بولي ونعاود نرجع لكم. فوالا نحيت كاع لي مورسو دو بولي، نحيت الخليع، دركا نحو لي ليغوم، نحو كاع لي ليغوم راهم عندنا. الوغ يا اون كويس ان بيلون نديرها مع البولي، نبداو نصفو في لي ليغوم نحطوهم دو كوتي دون اون اوتر تيرين هكذا باش نطحنوهم وحدهم دون ان ميكسور. ما غاديش نطحنهم انايا بالميكسور ا مان تاع الحريره والشوربه، نديرهم دون ان بلندر هكذا باش لاصوص ما تجيناش ثقيله بزاف. نوتر ايدي اوسي باش ما نقعدوش غير بهذه، نفضو غير بهذه سافا نو بروندر دو طون، دونك درت قدره كسكاس راح نصفيه ديريكتومون المرقه في الكسكاس، اللي يقعد في الكسكاس هو اللي نطحنو لي ليغوم، واللي هو تحته هذيك هي العصوص اللي نعاودوها. فوالا الوغ هاد لي ليغوم نديرهم في البلاندر، نديرهم هنا ونطحنهم. ça serait mieux que le mixeur à main، خير من الميكسور à main باسكو هذاك لو ميكسور يتقل لاصوص. دوك نفرغهم هنا ونبدا نطحن.
نورمالمون سا سوفيزون صاي طحنتهم. دوك نزيد لهم ان بو دو شود هكذا باش ما تجيش لا صوص تاع لا كوكوط ما تجيش ثقيله بزاف. ها لا صوص مين نزيد لها لي ليغوم ما تتقالش باسكو كمان راح من ندير لها البركوكس راح تتقال ديجا. سي بون فرغت هذوك لي ليغوم اللي كانوا في البلاندر بلو شود باش نخفوا شويه المرقه باش ما تجيش ثقيله. فوالا هذه هي لا كونسيستانس. شوفوا معايا كيش نحو العين باسكو كاينه واحده نخلو لاصوص نزيد نديرو لي زيبيس دركا ونديرو القزبر نخلوها تغلي ومن تغلي هذاك الزيت اللي يطلع من الفوق هذيك لاصوص اللي يطلع من الفوق نحوها خلوها دو كوتي. هذيك نسموها حنايا العين. من بعد في لا بريزونطاسيون نحطوها فوق لاسيات. دركا نوجدو الدرسه اللي راح نديرو بها العين. الوغ المرقه تاعنا خليناها تغلي. وجدت هنايا 3 سنان ثوم غابي، مغرف صغيره سكنجبير، مغرف صغيره كركم، مغرف صغيره راس الحانوت، مغرف صغيره فلفله حمراء، ومغرف صغيره كونسونطري دو طوماط. ونزيد لهم القزبر. هذه هي الدرسه مع القزبر ما يخلطها مع القزبر وكاع. راح نديرها لا كوكوط نخلي كلشي يغلي اونصومبل باش نحو العين. فوالا دقت لاصوص تاعي المرقه لقيتها مليحه مالحه. هي نورمالمون هذه الدرسه نزيدو لها ثاني حبه تاع جامبو بصح ما زدتش انايا باسكو تجيني مالحه بزاف. جات مالحه شويه هاد لاصوص باسكو درت فيها هذاك العصبانيه بس الخليع. دونك الملح يكون نورمال، ما يغرقش نزيدو الملح بزاف. خليها حتى تغلي باش نحو ديك العين. لاصوص تاعي صاي راها تغلي دونك نحو هذه اللي نسموها العين. هذا الزيت اللي يطلع من الفوق نسحقوه ابخي. بيان نخلوها دو كوتي. وهذا البركوكس تاعي تاع اللي فورتو. دونك انا ندير 1 كيلو مفور في هذا العبر تاع لا كوكوط. نرمو البركوكس تاعنا سي بون درته. خليه دركا خليه يطيب. نبلع لا كوكوط بوندون 5 à 7 مينوت غير باش هذاك البركوكس شويه يدخل لها طياب. العبر تاع هاد لا كوكوط درت 2 زلايف من هادو، 2 طباسه من هادو في لا كوكوط. دونك خليها تغلي كي طيب شويه نطفو عليها. ما نخلوش صديق الحبه تاع البركوكس ما يليقلهاش تتفتت، يليقلها تقعد هكا حكمه روحها باش مين تقعد تاني في لاصوص نطيبو عليها تزيد تشرب. دركا اون باس لا بريزونطاسيون. بون عندنا البولي، عندنا هذيك العين اللي خليناها، الصبر، الخليع ولا فياند هاشي تاعنا العمار تاعنا. دوك نشوفوا كيفاش نوجدوا البركوكس، كيفاش نديرو في لي زاسيات. حطيت الحشو تاعي في لي زاسيات. دركا نديرو له العين. هذه نديروها من الفوق هنا. تجي مالحه شويه العين باسكو نحيناها من الفوق pour donner un bon goût. Après
نحطو البولي تاعنا. ندي دركا هذيك لا فيوند هاشي نديرها tout autour de l'assiette كاع في لو بورتور تاع لاسيت. العمار فوالا. ابخي نزيد شويه تاع خليع اللي يبغي، يعني اللي ما يبغيش ما ديرولوش، غير كيلكو بتي مورسو برك متكتروش، اللي ما يبغي ما ديرولوش. ونزيدو قزبر، شويه قزبر من فوق. et en dernier شويه راس الحانوت. فوالا هذا هو الكوكس تاعنا. دونك هذا هو الحسو تاع مستغاليم، حسو بالعمر. جيسبر كو لا ريسيت عجبتكم وجيسبر اوسي تجربوه. دونك نلتقوا في وصفات اخرى في قناه ديليس دو كيمال. شهيه طيبه.